أشهد أن لا إله أن لا إله إلا الله إلا الله وأشهد وأشهد أن محمدا أن محمدا عبده عبده ورسوله ورسوله I witness I witness no God no God but Allah but Allah and Muhammadan and Muhammad messenger of Allah. messenger. تكبير. وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. الحمد لله. اللهم ثبت على الإيمان يا ربي. آمين. اللهم ثبت على الإيمان يا ربي.